خايفة مثل ما قلت لك. مزبوط بيتي صغير، بس وحياتك قلبي كبير. وعلى فكرة هذا مكان 2 بس بيوسع ل3، صح؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.